ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تغطاتلتي مدبات فنقل إير ميديا كمي تمسيو نلوم ربو 17 مسكرم شد زبلكو بكالايت حستا مدبات قريبا لكو نمكتالكم بخبري عدم سناي مكتال كبرى تغطاتلتي بتي كداما يندري قداس زعبامس نفلم بغطتا مسهاجرنا إيرترا زيت تحازقينو أبجي سبسلطان سرعات بلتقنان واتهادراويان أزوستومن ناب حزبن منغستن إيرترا نودب عسبن أبدق بحرن كمبل كيناتن ورب كيناتن كنكايدينا يبلو لابزلو اوان ساعتن محبرسب عالم بزقوداي شاقلوتن ناقلته يركبالو أوتا هقراد ركب إمباسيتاتن وكيلات منغست إيرترا مس مزنهم أمباسادرات ركبات بمكياد نتسب سلطان سرعات بلتقنا ناب حزبن منغستن إيرترا زكايد وزلو فغراتات نوكينات مبرها أمهابتت أميدوم يركبالو لومي فتام قدات امباسا هاجر إيرترا أب كايرو جبتي مس مزنو أمباسادر بولاند أب تهاجر أقداسي ركبات دحر مكياد أمباسادر بولاند أب هاجر جبتي ندي سبب سلطان سرعات بلتقنان واتهادراوين أزوستومن أبل الحزب المنغستن إيرترا زكايد وزلو فخراتات بوعتو بيكتاتلو كمزلون ازي إثيوبيا ناب إيرترا تقبر زلا موسواس نوكينات حدقنيا سعبينات كهلوهم قانون نزباوي رقاتكا كالا حدقنيا سعبينات كمت زخل مقانب مقلات إثيوبيا كابزت قبر زلا تقبارات نخد كتاب ساويتا تقريبو يركبالو فتام قدات امباسا هاجر إيرترا أقلتي نتسب سلطان سرعات بلتقنا ناب حزب المنغستن إيرترا زكايد وزلو فقراتات زملكات سفع زبالة مبرهي دحر مهاب حزبن منغستن إيرترا حريهم قدامنتهم سلامن هنصتن لمعاتن معبالن مخانب متكاس ازي بإثيوبيا زقبر زلو فقراتات نوكينات منغست إيرترا بصمونان بتعقستن يكتاتلو كمدلو اب موداتا نامباسادر بولاند اب جبتي غليصل يركب سبسلطان سرعات بلصقنا بترغاغام وان ناب حزبن منغستن إيرترا فقراتات أمكيات تسأميلهم يركب الله منغست إيرترا عدو على زبل ترقاقام ملأختات نابزوم سباتي حليفو كساب حجيقن كسومعي كالون كبرى تغطاتلتي نابتي كالاين ريز عبا نسقر ازوهم بغطتا مسهاجرنا إيرتران نتي سرعات بلسقنا أبلع الحزب منغستن إيرترا زكايدو زلو فقراتات كينات زملكتيو صحافي منيستر قدات وصاي عباي بريطانيا نعيشل مرحي إثيوبيا أبي أحمدن سب سلطاناتون بمنقدي وكيلهم أبت هاجر أبيلهم ناب إيرتران منغست إيرتران زكايد وزلو فقراتات نوكينات نتتا وحسنت مايات كعبارن زوباك أرنا أفريكان حادقن يا سعبينات كم زهلو بمقلات سرعات بلتقنا نودبن أفدق بحرن زر إيزولو من كسقاسات أدب كجبرن دو كبلون نحنتي لالاويت هاجر مريتان بحران ممناي مالت ناغراو حقتاتن متكلاتن مرقاس مقانو دحر مقلات ازي سبب سلطان سرعات بلتقنا نتتقامنت بحرن أفدق بحرن زبلو مس إيرتران قربابت هاجراتن ترارا ديوم كسرحون تتقامنتهم كرقاقتون كاو حالي فقن بقوامنت ودبن أفدق بحرن مركاب جبل ناي سبب سلطان سرعات بلتقنا عبدان انتلالن نهاجراوي متكلاتن چارتر حبرات هاجراتن زتحس لزخنه سرعات بلصقنا كابز زخرج الله اكايدا ادب كجبر ابز زحلف ورحنا حاسه كم زغلصليو صحافي منيستر قدات وصاي عباي بريطانيا حبريتاتات زرغيحو زركب زلو سرعات بلصقنا بمداي دبلوماسي عبيت صفيعت እና ሞጮ يركبالو اب عمتك 2014 من سوماليلاند دحر زكيدو زي حقاو علاتن سمومعتن كاب زتفلالي محبرسب عالم صوتات مسمطو نتي زكايدو سممعات رحرحو كهدم تعزيمنا نيرنا حجقا ناب إيرتران منغست إيرتران زغبرو زلو فخراتاتن صوعيتاتن نوكينات كاب محبرسب عالم كم زعانت كونانيتاتنا مطو يركبالو منغست عدي انجليز كا نزي سرعات بلصقنا ناب حزبن منغستن إيرترا زكايدو زلو فخراتات بمنقد وكيلو أبت هاجر أبيلو نمنيستر قدات وصاي إثيوبيا كابز تقبارات نخوطون إثيوبيا بحرن أفدق بحرن كتول ناب حزبن منغستن إيرترا تكايدو كيناتن ورب كيناتن أبت تحت زقوان يكون كنتات تقبالنت كم زيبليو حبريتات يبوم زركب زلو كبرات تغطاتلتي
ወኪላት መንግስቲ ኤርትራ ኣብ ዝተፈላልዩ ሃገራት ከም ዳቀዲምና ክንገልጾን ክንጠቕሶን ዝጸናሕና ምስ መዘንኦም ኣምባሳደራትን ወኪል መንግስታትን ነተሰብ ስልጣን ስርዓት ብልጽግና ናብ ህዝብን መንግስትን ኤርትራ ዘካይድዎ ዘለዉ ፈኸራታት ዝምልከት መብርሂታት ይህብለው ከምዚን ዓይነት ዓበይትን ሓያላትን ሃገራት ከዓ ስርዓት ብልጽግና ናብ ህዝብን መንግስትን ኤርትራ ከካይድ ዝብሎ ዘሎ ወራራትን ንባሕርን ኣፍ ደገ ባሕርን ዝበሃል ሕማምን ኣጀንዳን ንኣህጉራዊ መትከላትን ቻርተር ሕቡራት ሃገራትን ዝጥሕስ ስለ ዝኾነ ኣደብ ክገብርየን ጻውዒታትን ዘሕልፋ ዘለዋ ስርዓት ብልጽግና ነዚ ዝቐርበሉ ዘሎ ምሕጽንታ ሰሚዑ ኣደብ እንተገበረ ጽቡቕ እንተዘይገይረ ከዓ ኣደብ ዘትሕስ ሻሞት ኣብ ኢድና ስለ ዝርከብ كبرات تغطلتي نابتال ساين نايمو داتا نور إزعبا مس النسجر عشل مرح إثيوبيا أبي أحمد تمالي نو التحضرين أزستون سب سلطاناتون مهراتنا بحالتي نايت هاجر أكيبو إنكتون عبدانن كراج فلوم تعذيبنا لنا أبزت مالي زسمعو مدرتات مس منجست إيرترا كزراربي دلي إزعينتو قال ملختاتون يحلفو يركبالو سب سلطان سرعات بلتقلنا ككايدو زحاقين زخرمون فقراتات نكويناتن وركويناتن كاند علامو نطرينيرو نمنجست إيرترا أفراري كان هديد كان أب حدث أولان مزرراب علامي نيرو إذن فوتسم كخون أيكالنيو مقنياتو بفقراتاتن تهديدن زنبركا خزبه سلازيبلنا إشل مرحي إثيوبيا أبي أحمد تمالي زسمع مدرتات حت أرز بلت فيديو نابقم كبلا نكتات الله ترير قبل ملسي كلو نايو ኢትዮጵያን የሚያክል ሀገር ኢንካፕሱሌትድ ሆና ለልጆቻችን መሸጋገር አለበት ብሎ ማመን ተገቢ ሐሳብ አይደለም። ይሄን ለማሳካት ውጊያ፣ ግጭት ያስፈልጋል ብለን አናምንም። ለዚህም ነው ለ5 ዓመታት ስንለማመጥ የነበረው። አሁንም በሰላም በዓለም ሕግ መሰረት ኢትዮጵያን ከዘጋት በርና ድሃ ካስባላት መጠሪያዋ መገላገል አለባት ብለን ስለምናምን በየትኛው መድረክ ከኢትዮጵያ ጋር በሰላማዊ መንገድ ለመነጋገር የሚፈቅድ አካል ካለ እጃችን ከምን ጊዜውም በላይ የተዘረጋ ነው። ነገር ግን ኢትዮጵያ የጂኦግራፊ እስረኛ ሆኗ ለዘላለም ትኖራለች ብሎ የሚያስብ ኢትዮጵያዊ ካለ እርሱ የሞተ ነው። ሰላም ታስቀድማለች፣ ደህንነትን ትፋለማለች፣ መውጫ መግቢያ በሯን ታበጃለች። ይህ አይቀሬ ጉዳይ መሆኑን ተገንዝበው ወንድም እህቶቻችን በፈጠነ ጊዜ ለድርድር ራሳቸውን ዝግጁ እንዲያደርጉ ማድረግ ነው። كبرات تغطلتي كم زاب فيديو كنكتاتلون كنعزبون زصنحنا ኢትዮጵያ ናይ ጂኦግራፍ እስርት ኮይና ክትነብር ኣይትኽእልና ባሕርን ኣፍደገ ባሕርን ገደን ክንረክብን ክንበጽሕኒና ባሕርን ኣፍደገ ባሕርን ብሰላማዊ መንገዲ ኢና ክንረኽቦ እንደሊ ቅድሚ ዝኣገረገን ክንዘራረብ ኣለና ክንዘራረብ ከዓ ንደሊ ኢና ኢሎ ናይዚ ሰብ ጉዳይ ኣዝዩ ዘስደምምን እናሓደረ ዘገርምን እዩ። ምስ መን ክዘራረብ ኤርትራ ምስ ኢትዮጵያ ዘዘራረብ ዝኾነ ይኹን ጉዳይ ይብላን። ኤርትራ ላላዊት ሃገርያ፣ ኢትዮጵያ እውን ብተመሳሳሊ ላላዊት ሃገርያ፣ ክልቲአን ሃገራት ንጹር ዶባት ዘለወን። ሰብ ስልጣን ስርዓት ብልጽግና ንሓንቲ ላላዊት ሃገር ወሬርና ክንሕዚና ማያታን ዶባታን መሬታን ክንወስዶ ኢና እናበሉ ብኸምዚ ዓይነት ዕብዳን እሞኻ ኣብ ከምዚ ዓይነት ዓበይቲ መድረኻት ክዛረቡ ክትሰምዖም ናይዞም ሰባት እዚኦም ጽላለን ዕብዳንን أبينا درجة بتحكم زلوا طريقة كتردات تقل نعيشل مرحي إثيوبيا أبي أحمدن كوراكورن أخلاباتون ملقتنا حجون حادن نتورنيو مسز بن منجستن إيرترا زرارب قداي يبلكان مس منجست إيرترا كزرارب يلكا تتبنت دهاليخا أبل علم أبركا كوينا تراينا كنزاربكا نسخا زحالم كاي حلمي حيزكا طفي زبل ملقتات تراينا كنحلفلكا زحالفو سرعاتات إثيوبيا كم زعينت فتنات أكايدهم أتحلمن كم زعينت حرقنيا تلمن تلقون نطف آتم ترايو ككلات فوت عزيمنا سبسلطان سرعات بالتقنان والتهدروين أزستمن بعبيقا أزعيش المراحي زر إيزو اللهن دفدفكا موداتو بطفعاتو كم زدمدم
ጥርጣረታት ዝበሃል ይብልናን እዚ ትማሊ ዘስምዖ መደረን ፈኽራታትን ንማሕበረሰብ ዓለም ኣዝዩ ኣገራሚ ኮይኑ ይርከብ እሞ ከዓ እቶም ኣብኡ ተኣኪቦም ዝነበሩ ሰብ ስልጣናትን ምሁራትን ኢና ባህልቲ ናይቲ ሃገር በቲ ንሱ ዝዛረቡ ዝነበረ ዘርባታት ተገሪሞም ገጾም ክሕዙን ኣብ ገጾም ከዓ ናይ ምግራም መንፈስ ተዓዚምና ነርና ኣለኹ ዝብል ዘሎ ስርዓት ብልጽግና እታ ዝፍክራ ዘሎ ፈኽራ ኣብ ባይታ ይጀምራ እንታይ ክስዕብን ክመጽን እዩ ሓቢርና ክንከታተሎን ክንዕዘቦን ኢና ህዝብን መንግስትን ኤርትራ ብኸምዚ ዓይነት ተሃዲድን ፈኽራን ዝንበርካኽ ህዝቢ ይኮነን ምስ ስርዓት ብልጽግና ከዓ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ኩነታት ኣብ ትሕቲ ዛፀሓይ ዘዘራርብ የብልናን ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤር ሚድያ ንሎሚ ኣዳልየ ዝነበርኩ ካልኣይ ትሕዝቶ መደባት እዚ ክትከታተሉ ፅናሕኩም እዩ ዝመስል ነይሩ ጽባሕ ብካልእ መደባት ክሳብ ንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብሩኹም ሸደቅሬ ፈንቅል ኤር ሚድያ